مرحبا بكم الناس الكل في لاباتيان. اليوم باش نعملوا ريفيو على دي كونسونطري. La plupart des concentrés اللي يعجبوني برشا. C'est les concentrés de Clouds of Lolo. Clouds of Lolo, c'est un créateur d'arômes de concentrés français. Alors انا عندي برشا اللي نتبع فيه معناتها نشوفوا واش يعمل وما يعملش la plupart du temps فما حاجه جديده ما عنده ناخذها. Du coup قداش عندنا واحد اليوم 1 2 3 4 5 6 7 8 عندنا 8 concentrés à tester. Alors on a du coup sur le site de d'Ainvab في فرنسا يبيعوا des samples en fait des petites bouteilles comme ça fait 2 millilitres de concentré. وانت من بعد تزيد فيها ça dépend en fait قاش تحب concentration تاع الارôme. en général نحطوا فيها 8 ml تخلى تستيب على روحك. en fait تنجم تذوق le dye que tu fais من غير ما تشريه وتجربه من غير ما تاخذ ديريكت ب 5 اورو بعد ما يعجبكش ولا حاجه كي فهمت. هذاك شنو نعمل ديما ناخذ 1.60 يعطيك واحده فيها 2 مليلتر تخلط انت وحدك تخلي السيبي من بعد تجرب كان عجبك تنجم تاخذ من بعد فما 10 مليلتر وفما حتى 30 مليلتر. فوالا باش نبداو انا حضرت هكا لي كوطون بدلت لي كوطون وكل شيء هوني شنو هي قاعد سي بون. الوغ نبداو واحده نبداو باش تحبوا نبداو بالتوستي فريز. بون ليتيكيت نتاعي خاطر مقطع هذه اللي فيها واحد توستي فريز. نقرا لكم ديسكريبتيف نقرا ديسكريبتيف على السيت تاع داينفاب سون. الوغ وين ديسكريبتيف تاك toasty fraise concentré Clouds of Lolo. Sentez-vous cette bonne odeur de pain fraîche grillé. ما تحط فوقه زبده وتزيدوا شويه confiture de fraises maison et soyez généreux. Fermez les yeux ou dégustez le toasty fraise. En fait pain brioché حسب الديسكريبسيون تحط فيها شويه زبده و confiture de fraises et voilà. généralement هذا شنو فيها هاك البان توستي هذيك عرفتو تحط في التوست تاكو بعد يحضر يلقاها توستي. هذا انا بقى ليكم ذوقوا على الوصف نانو فما ديد غابيت دروب ديت تويست ميسيز والريكور. allez حطوا quelques gouttes. حاسيلو انا حطيت زدت 8 مليلتر خليته يستيبي. ça fait 2 mois تو ولا اكثر من يستيبي. دوكا نشوفوا حتى الكولور نتاعو كيفاش. ايه نجربو. alors هاو شي يقولك نعاود لكم هو بان grillé وزبده و de la confiture en fait. alors le pain grillé je le sens légèrement. Il est léger. زبده franchement مانيش نحس فيها كالغو كالغرا كالبوري مانيش نحس فيها هذيك. par contre confiture de fraise elle est présente. en plus bien la confiture de fraise هذه نتاعو تحس ouais ça va en fait مش خايب. en fait c'est du pain grillé ou confiture de fraise كيما قلت لكم الكوتي بور اللي حكايه في الديسكريبسيون مانيش نحس فيه معناتها mais il est pas mal. en fait فما الجو نتاع الكونفيتور دو فريز نتاع الفريز ما نقولش كونفيتور دو فريز نتاع الفريز جالي فما كالشونتيي ولا حاجه هكا الجو نتاع كريم فويتي. عرفت هاك الكريم هذيك اللي عملوها نحنا فريز تحط فوقها كريم شونتيي هكاك. تنجم تستعملو نتاع كل يوم معناتها فهمتني ماهيش اللي با كورون معناتها.
Voilà. هذايا توستي فريز. Du coup هذايا مش نستعمل فيه برشا خاطر لا فريز ياسر فابيتها وقبل ما عادش بلوتو ميرتي كو فريز معناتها. بريف نتعداو اللي بعدو. اللي بعدو نحط ديسكريبسيون. اوكي alors le crispy queen. Crispy Queen, la description, des boules de maïs soufflées, enrobées de bon miel, un retour dans nos plus loin. Ah, si, grosso modo, attends, on prend des souvenirs. Ok. En fait, le miel pops, le miel pops quand tu as le four, كيما شو اسمه في تونس ليلى الحمد لله رسول الله السيريال تاع الصباح السيريال نسيت اسمه حاسيل مش مشكل. Miel Pops, céréales au miel en fait. Grosso modo, c'est ça. C'est des céréales au miel. Comme on a fait tout, c'est avec بالعسل وفما بالشوكولاتة واحد. هذه au miel. هذا تشوفوا خذيت منه كونتيتي شوية خاطر عجبني ياسر. هذا عجبني ياسر. حضر الكل. Voilà. هذا كتجبد ديريكت يعطيك تحس العسل ديريكتومون ديريكت. En plus انا دوزيتو بالكدا معناتها قلت لكم مرة اخرى دوزي dans les 20 entre 25% 20-25% دوزي. هذا يعجبني ياسر. En fait il est très sucré il est onctueux معناتها فابك بنينة معناتها بنين ياسر. هذا بنين ياسر céréales au miel c'est exactement ça des céréales au miel فما حتى شي ناقص فما حتى شي زايد. هذايا اللي يحبك السكري واللي يحب العسل ان توكا خاطر العسل تحس العسل بالحق. هذايا بنين ياسر. هذايا عجبني لو كريسبي كوين. حط فوالا حطو دو كوتي. هاي با مال. باهي تعداو على ريكيرف هذايا خاطر بدلت الكوطون. فوالا كوطون جديد هاكا تك. باهي هاي سيدي توا نتعداو للكابتن كوك. كابتن كوك حتى الاتيكيت نتاعو لي فون ان فيت ديما تلقى هكايا فازات باين. حاسي ان توكا تشوف الاتيكيت هكا ظاهرة دي كوكي et des noisettes. فما دي كابتن كوك اخرى فما كابتن كوك شوكولا جو كخوا. هذايا كابتن كوك او نوازيت هكا. Voilà. En plus, il a, je pense, 3 mois de step, je crois. 2 ou 3 mois de step. Voilà, tout choix liquide. Déjà l'odeur, le cookie, مش normal. واحد كوكي قوية برشا. نزيدو نبلعوه شوية. فوالا نطلعو في الواتاج. هوب نحطو على كلاش. Et c'est parti. نحل شوية الأخلو. La noisette, on la sent bien.
بالحق معناتها نوازات بنينه برشا. معرفتش انا فما هو شكون يحب وشكون ما يحبش الفروي كوك هذاك في الليكيد. بلوتو لي ديبيتون يبداو بك تو سكي فرويتي فري كل شيء. انا بديت هكاك بالغدا ستير من الاول كل شيء، تو بديت بديت في تو بلوتو غورمون كو فرويتي. Ouais. En fait, تاكل في بشكوتو لي كوكي هذوما بنوازات. كيما اللي قبلوا الكريسبي كوين ني بلوس ني موا معناتها مش اللي يقول لك في الديسكريبسيون الحاجه باهيه في لي كونسونطري نتاع لولو. لا بليبار دي كونسونطري اللي يعملهم ديسكريبسيون هي بيدها معناتها رارمون يتلقى روحك ديسيو. ديكو كان تحب الكوكي وتحب نوازات جو بونس با كو tu vas être déçu. مي اون اول داي هذا معناتها في ما ظهرليش كان باش معناتها تفابيه نهار كامل، خاطر بلوتو فور ان غو. بلوس انا زدت شويه في الديليسيون نتاعو معناتها اكثر من 20% جو كرا عملت. دوكو ما نستعملوش معناتها على طول النهار هذا فابيه. فوالا هذايا لو كابتن كوك. الوغ نتعداو اللي بعدو. نضيف نشيح شوية الكوتون. نقص الماكسيموم لي كو بارازيت اللي قبلو. فوالا. الوغ لو سويفون بون راح مازلنا في الكوكي وكل شيء. نمشيو ديريكتومون نجربو الكوفريت برالين اموند. En fait هو خرج برشا غوفريت فramboise je crois, غوفريت je sais plus noisette je crois زادا. انا حبيت نجرب هذه البرالين اموند. Voilà. نقرا لكم ديسكريبتيف نشوفو رابيدمون. غوفريت تاك. Alors, cette gaufrette fourrée d'une somptueuse praline, rehaussée d'éclats d'amande et adoucie par une crème vanillée, vous rappellera sans doute de beaux souvenirs. Voilà, allez, descriptif. T'as le concentré. Et c'est parti. De choyer. اولا لا حتى في الريحه تشم مش سامع تشم ريحه الكوفريت كيما في تونس. فيت هذاك الكوفريت حسن الكوفريت نتاعنا في تونس. فوالا سي بارتي. غوفريت عالمية بالحق. غوفريت la vanille on la sent تحسها légèrement. par contre l'amande loose تحسو معناتها كي تفابيه يجيك en fait غوفريت loose. voilà. غوفريت لوز مع قهوة. هذا عالمي. قهوة كحلة اكسبريس كما نعرف انا يتعدى فاسيلمون. Je dirais plutôt gaufrette amande. La praline est très légère en fait. خفيفة ياسر البرالين فيه. والفاني ici الفاني خفيفة زادة quand même. Gaufrette, je dirais gaufrette amande. Franchement gaufrette. فوالا نتعداو اللي بعدو. هاي برا بدلو حطو تويست الميسي زين.
يرتاح على روحه هذا. تاك نحطو تويستد ميسيز سينجل كويل كيف عملتو هذا. فيت تويستد ميسيز تنجم تحط دوبل ولا سينجل كويل با بروبليم. نوريكم البلاتو نتاعو رابيدمون. تاك تاك فوالا باهي. هذا حاضر هذا حاضر. اللي بعده سامحوني نمشيو به ستالكر. هذا ستالكر ولا ستالكر كيما تحبوا نتوما. فوالا ستالكر. تاك فما هوني شويه ان فيغ دو لي je sais pas pain d'épices نقولش عليه je sais pas. attends نقرا الديسكريبتيف. ستالكر تاك فوالا. brioché ok. pain brioché محطوط فيه un nectar lacté enfin du lait. alors pain brioché محطوط فيه حليب فيه الفاني. الحليب فيه الفاني. le tout polé au beurre معناتها le tout قاش يحطوا فوق القلاية au beurre كيما البان بيردو en fait. البان بيردو كي عندك خبز تحطوا على القلاية تحط له شوية حليب وشي من الاخر يحطوا زبده je crois. ah oui voilà en plus il dit après vous avez dit pas perdu pour tout le monde. voilà c'est comme ok. du coup c'est ça en fait, c'est du pain perdu tout simplement. pain brioché محطوط فيه حليب vanillé et voilà. voilà on y va. هذا ما نكذبش عليكم ما ذقتوش. هذه مره باش نذوق نسيتو جمله. تاك فوالا نحطو لي زير فلو. فوالا سينجل كويل تاك اي فوالا on est prêt. Juste M6 version 2. نزيدو شويه ليكيد. تو في لي دو تاف هذوما حسيت الحليب. فما مطعم الحليب لا فاني اوسي كونت القوم تاع الحليب اللي بريزون. لو بان بريوشي هذاك اللي توستي ليجي على الاخر. فبور موا تو جاني بكشي ا تويست الميسي جاني ليجي. تعالوا نجربوا. كي سكرت شويه تو لي زيرفلو تو الحاسه اكثر في البان بريوشي باغ كونطخ. كيفاش كل en fait ça dépend du montage en fait. ça dépend du fil aussi mais la base موجوده. ouais حليب فانيي شويه بان توستي نحسو il est très bon léger خفيف معناتها مش شكل écœurant معناتها خفيف على الاخر. il est pas du tout écœurant. نجربو هوني. نسكر شويه زفلو. دوكا كيف حتى في الواسب نانو كيف تحس الحليب زاده. بورتون الحليب ما نشربوش وحده نكرهو في الدم معناتها الحليب صافي كيكه نشربو ديريكت ما نحبوش. سي لا ميم شوز بريسك كيف حليب لافاني وشويه كالبان توستي هذاك نحسو. اما جو فوا بيان هذاك نحطو 25% معناتها تبدا قويه كيما نعرف انا يمكن خير.
le stalker. Voilà, خفيف معناتها هذا باغ كونت نجم يمشي اول داي. بوغ موا نجم معناتها لي انا نجم نمشي اول داي عادي معناتها كل يوم فابي على طول نصبو لهنا ونهزو كان يا با توسي. فوالا نتعداو اللي بعدو. ان شاء الله ما نطولش ديجا 20 مينوت تاع الفيديو ان شاء الله ما نطولش عليها. الكويل allez au suivant. نكملو في لي غومون ومن بعد نمشيو لتحت. باهي مش مشكلة نمشيو ديابوليكا. هكا فيها كيما كاين بتي ديابل كوتي. كيما فما اون باتيسري ان فيت في البرتغال يعملوها والله ما عرفتش نحكي بالبرتغال ما عرفتش كيفاش يقولوها ولا شنو دي نانا ولا شنو هذه كل باتيسري بورتوغيز ان فيت كيما الفلون سي سورت دو فلون. Description تاع الكونسونطري un flan d'autrefois comme le faisait notre grand-mère. Ma grand-mère ما كانش تعمل لي في الفلان. Une bonne crème lisse, douce et vanillée, déposée sur une fine couche de pâte. Laissez-vous tenter par ce voyage gustatif, vous ne regretterez pas. Ok. En fait, je me trouve du flan ou tarte ou quelle couche de pâte, une pâte feuilletée, je sais pas. Voilà. J'en les récurve. Cache double D. Qu'est-ce qu'il faut dire? 2 mois de step, ok. Ça commence. هذا سكري اكثر من ستولكر حسيتو هذا اكثر من ستولكر. on sent bien le flan. plus sucré نحسو اكثر الفلان. la vanille aussi, la pâte feuilletée de l'autre très légère. كيف هذا يمكن زاد انا خاطر نحب لي زارون اسي بويسون ممكن نحطو في 25% هذايا في كي نديلويه معناتها في الباز. بنين هذا اللي يحبوا الفلان جو اللي يحبوا الفلان انا بقى تنجموا تجربوه. باغ كونط في تونس ما نعرفش كان يحطوا نعرف اللي كلاود سوف لولو في تونس موجوده. باغ كونط ما نعرفش اسكو يحطوا كي دي بتيت دوز صغيره باش تجربوا ولا ما نعرف. حق والله حق يعملوها في تونس حق حتى كان عنده كونسونطري وما ينجم يربح كليونتيل اكثر كان يعمل هكا معناتها يجي ياخذ يخلي بقل فلوس يجرب كان ما عجبوش يجرب حاجه اخرى. en plus la gamme elle est assez large. Ouais. Flan vanille. Ça sent. Voilà. هذه ديابوليكا. بون شقا عندنا نجرب على الدوبل كويل خاطر انا نفهم روحي كان بالدوبل كويل. تاك نزيدو شويه في الواتاج. ابخي دي كولور معناتها نجم يعجبك الكوفريت ما يعجبكش الكابتن كوك. سا ديبون معناتها برشا واحدين انا جربتهم في دريبور ديكو ما جربتهمش في ار تي ا ولا ار تي دي ا معناتها جربت كان في دي دريبور. لا بليبار دو طون اون فابي كان على دي دريبور. الوغ با وي الوغ هذايا نتعداو لفلومينكو. un jeu de mots flamenco, c'est un petit jeu de mots. Voilà. Oui, التصويرة كي تشوف تصويرة c'est presque la même en fait. Enfin, c'est presque la même, c'est la même plutôt. Voilà, فما الفلان. Par contre, كي تعمل هكا تلقى نوع de coco. Du coup, quand tu vois l'emballage, tu vois l'étiquette, flan aux noix de coco. Je trouve la description. Alors, pour les fans de dessert gourmand, le lot vous propose ce magnifique flan à la coco. Voilà. Une crème veloutée et parfumée, la richesse de ce dessert fera sans aucun doute un all day. Vapé sans modération.
اوكي لولو مشيت معاك. عطيه نحس تك تك. كوتون جديد هذايا، كوتون انا نستعمل في كوتون بيكون. كوتون بيكون نشوف الكابيلاريتي نتاعو تحفونه برشا، معناتها تصب ليكيد من هنا يجبد ديريكت، فهمت؟ متلقاش فيه برشا امبيورتي. الله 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 الله. الودور نوع د كوكو، enfin نوع د كوكو قوية برشا. الودور هذايا مش يمكن في نوع د كوكو. تك حطيتو هنا، نزيدو شوية. Allez, c'est parti. قبيله قلت لكم الفلون تحس الفلون وتحس الفاني، تو بلوتو فلون الفاني شويه. باغ كونطخ نوا د كوكو نوع د كوكو موجودة. نوع د كوكو en fait à l'inspiration كي تجبد تحس الفلون والفاني، à l'expiration تجيك نوع د كوكو. نوع د كوكو ماهيش قوية قوية ايكورونت، معناتها خاص ساعات جرب دي ليكيد فيهم نوع د كوكو خويا ليميت تقدر تزيد لهم باز. فلون نوع د كوكو بنين هذايا، بنين كيف هذا يمكن نحطو 25%. 25% خاطر نوع د كوكو ليجير، معناتها تحس نوع د كوكو كلي شويه ماشي كورونت، جو بو مي بيرميتر اللي تحطها في 25%. با توت فاسون انت حتى كان تحط 25 ولا لا ما نبقاش تحط، كان جاي قوي برشا تنجم تزيد الباز، اما خير معناتها تحط اكثر من بعد تزيد الباز، سينون كان تحط اقل ترسي تمشي في الكونسونطري معناتها. جو بريفير تحط اكثر، كان جات قويه ولا حاجه تزيدها شويه باز، وكيك تولي تعرف معناتها قداش البورسنتاج نتاعك بالضبط، باش انا كيك عامل ونقيد في ورقه. فلومينكو هذا مش خايب جمله، لي بون سوليلا. باغ كونطخ في الدوزاج هذايا ينجم يمشي معاك اول داي، معناتها في النهار كامل تنجم تفابي هذايا من غير ما تعيفوش معناتها، فهمت؟ هذا مش مشكل، ممكن نقوي فيه، لكن نوع د كوكو تقوى انا ما نحبش برشا تولي جوست هكايا اوكازيونيلمون نعمل ضربات. بون نتعداو اللي بعدو. نجربو عديد غابيت. اللي بعدو لو مونداران. تاك الاتيكيت نتاعو هايكا تحت فما كالموراد من الفوق. هذا السيد اللي يشدد الحكاية كل اللي هي بالموندارين. فوالا فما هناك الموندارين ظاهر، يعني نشوفو ديسكريبتيف مع بعض. لو مونداران تاك دون لا ليني دو اونينا. الوغ اونينا قبل ما نكمل نحكي، الولاد كانوا تحبوا تارتو سيترون مورانغي. انا جو فو كونساي لو اونينا. لو اونينا il est exceptionnel pour moi. جربته وقتها اونينا، عندي برشا ملي جربته، فرانشمون il est super bon. تقل فيه التارت والسيترون والمورانغ. انا تو وفالي بون هما شنو يحكي، يقول لك اونينا والا سامحوني والا فما الكونكورون نتاعو معناتها كونكورون دينار ليدي ليمون تارت. انتر لو اونينا والدينار ليدي هذا جربته، خاطر شوفهم يحكيو دينار ليدي ودرا شنو، حسيت الاونينا خير. فرانشمون جو بريفير الاونينا كو سولوي لا، فهمت؟ وفما خرجت زاد اونينا نو وي لو اونينا ليم، معناتها فوق سيترون تلقاك الليم هذاك الاخضر الصغير، عرفتو هذاك. بون سانسيفيك عرفتو، متنجمش تجاوبني. بون نقراو لو مونداران ديسكريبسيون نتاعو. تاك لو مونداران. Alors, le mandarin est une tarte gourmande qui associe l'orange et la mandarine. Ah bah du coup, enfin l'orange, c'est là. هذا ما سمعتوش.
le tout recouvert d'une fine couche de meringue. Voilà, qui m'a fait l'étiquette en fait. Tarte, orange, mandarine, meringue. Attendez-vous un dessert explosif. Vous avez adoré le onena, alors foncez sur le mandarin. Logique. Bah. Allez, نعطيوه حقه في الليكيد. Voilà. De toute façon, c'est un test. كان واحد عجبو نجم ياخذ البouteille اللي أكبر. فما 10 millilitres. Fama 30 millilitres, je crois, je ne sais pas. En tout cas, ce qui est sûr, Fama 10 millilitres. Alors, à l'odeur, ok. À l'odeur, تاع شنو هي؟ مدالينا وبرتقال. En fait, الزيست القشور نتاعهم تحس فيها قوية معناتها تو في الريحة هذه. أول حاجة تجيك، أول حاجة تشمها هي هذيك. Je sais pas, ما نعرفش كيفاش يعمل باش يجيبها aussi réaliste. نزيد شوية ليكيد. الو تحس المدالينة، تحس البرتقال. كي تجبد ان اسبيراسيون تحس شوية لا تارت والمورانغ، وفي الاكسبيراسيون وقتها فما الاكسبلوزيون نتاع الكو نتاع المدالينة والبرتقال ان فيت. ليميت هذا بعد الفطور نجم تهضم بيه صحيح. انسبيراسيون تلقى التارت، تلقى لا مورانغ، ليكسبيراسيون تلقى البرتقال والمدالينة. ياسر بنين هذايا. ان فيت سي اكزاكتومون كيما لونينا سي لا ميم شوز. الانسبيراسيون تلقى المورانغ، تلقى البات هذيك المورانغ محلاه معناتها بنين المورانغ، مش كل شيحه فهمت سايك تبدا. والاكسبيراسيون تلقى البرتقال. ناقص كان الفيتامين سي يجي بحالوك تلقى عندك فيتامين سي مش نورمال الليكيد. هذايا بنين اون فيت. اللي جرب لونينا فرانشمون، اللي جرب لونينا وعجبو هذايا باش يعجبو سيغ سيغتان. بالله خلينا نجربوه على الريكور ونشوفو واش يعطي. لا في الريكورف يطير. في الريكورف شريت برتقان، القشور نتاع البرتقان. اون فيت قلت لي فما كونفيتور نتاع البرتقان، ما نعرفش الوالده كانت تعمل الكونفيتور ورحت في الدار. دونك الكونفيتور نتاع البرتقان هذيك شريت برتقان تعمل هكا، تعمل في الزيست نتاع البرتقان سوبر بون. وي لولو هذايا برافو لولو. ان فيت حكيت معاه لولو شويه على فيسبوك. انا كنت حكيت معاه قبل، عندي برشا اللي نحكي معاه. حكينا قبل وقت خرج الكيد بتاع بيستاتشو اسمه، نسيت اسمه، حاسو لي فيك البيستاش. وحكيت معاه في على الفلون زاده، وانا زاد هذاك دوما ضغطو. حكيت معاه في الفيسبوك. il est très gentil comme mec franchement، ويجاوبك ديريكت معناتها وينصحك راجل برشا. ديكو حكيت معاه على هذايا زاده سوبر بون. هذايا الولاد اللي يحب تو سكي تارت ومورانغ وكل واحد انا با. باغ كونطخ ما يحبش برتقال والمدالينا لوجيكمون ينساه. فوالا جربناهم الكل. بريف نعمل بتي كلاسمون معناتها اللي عجبني انا توا. اول واحد لو مونداران، فرانشمون تحفوني ياسر، عجبني.
من بعد شعلنا وي الفلامينكو عجبني خاطر نوات كوكو ماهيش قويه، ماهيش قويه برشا معناتها في الجو، ماهيش كورونت. فلامينكو لو فلون اسي خاطر مغروم بالفلون، الفلون كيزو وريتو من قبل مغروم برشا بالفلون. هذا يجي بعدو je dirais même ex-aequo. Les deux, les femmes flancs ex-aequo. Temps perdu, le stalker. À 25%, je pense qui déchire lui. On full VG, moi je base 50-50. Hein. 25% à full VG. Il est pas mal. Et donc, le gaufrette, le cookie, je pense, je ne vais pas le matin en fait, le petit déj. مش خايبين en fait يمكن مع قهوة كما عارفين واحد ils sont bien. Après انا franchement tout ce qui est cookies الباتيسري هذيك je suis pas trop fan en fait. نفابيهم صحيح مش نهركيهم نفابيهم خاطر فيسا ما نعرفهم. Voilà. Sinon pour les sucrés, le Krispy Kreme alors là ça a un certain biais miel. Et enfin miel et céréales au miel. هذا نصحكم به اللي يحبوا الجو العسل، le goût sucré comme il faut، نصحكم به. هذوما كيف هذوما هذا je le mettrai à part en fait، c'est pas le même truc. Le tosti franchement tosti mitigé en fait. نعرفش يمكن انا الدوزاج نتاعي مش باهي، او مانيش نحسفك le pain grillé je ne le ressens pas plus que ça. Plutôt fraise, le beurre alors là non مانيش نحس فيه جبنه. Du coup voilà هذا نجم نحطو معاه في الكلاسمون، هذا الشيء يعجبني نحطو دو كوتي. Le mandarin اللي فيهم le flan en deuxième position, le stalker en troisième et le cookie ou le gaufrette je les mettrai juste خاطر نفابيهم ساعات الصباح معناتها. Voilà. Sinon مانيش نمشي معناتها لا بوتاي الكونسونطري كامل معناتها باش نعمل. شنو قاعد باش نقول لكم؟ ولا 37 مينوت برشا طولت عليكم سامحوني. المره الجايه قلت لكم ان شاء الله باش نعمل لك الريفيو نتاع الدوفبو. حبيت نحلها معناتها نشوف شنو هي فيها اسكو سافا ولا دوكو حطيت فيها لي زاكو ما حبيتش تمشي. جربت شيء ما حبيتش تمشي، لي زاكو مشارجين بدلت لي زاكو ما حبيتش تمشي لي. دوكو عاودت رجعتها للساف قالوا لي بعثوها لك او كور دو لا سيمين بروشين. هاني نستنى دوما تجي دوفبو ان شاء الله قلت ربي نعمل ريفيو عليها. دوفبو دوبسايد سينجل كول سينجل اكو. Par contre, vous savez le C4 LP de chez Asmodus, Inch'Allah, هذا نعمل review bientôt peut-être ce week-end même نعمل review نتاعو نعطيكم رأي عليه. فوالا هذا شحال باش نحكي لكم اليوم، ان شاء الله ما طلعش طولت عليكم. واي البارح فما قعدت نشوف معناتها في الستاتستيك نتاع الشين معناتها يعطيكم الصحه فما بليزيور فيو. باغ كونت كنت نجمو تحطوا لي زافي نتاعكم معناتها باش نجمو نقدموا مع بعضنا. فما شكون دخل معناتها دخل حط جيم با معناتها على لي فيديو alors que même pas شافها معناتها كليكا même pas 10 secondes حط جيم با في الفيديو ناهي بتاع الوصف لانه خرج معناتها. حاسي ميرسي بيان على السوتيان تاعك خويا. اي فوالا ونحن نكملوا الشمام تاعنا ان شاء الله نعملوا كوميونيتي باهيه وهكا هاو الولاد. الي ان شاء الله نهاركم زين. بون ويكاند ولا بون جورني ولا ça dépend de l'heure où vous le faites.